مرحبا، أنا دكتور مايك إيفنز، أرحب بكم في محاضرتي هذه وأسميها 23 ساعة ونصف. لدي اهتمام كبير بالطب الوقائي، والذي قد يعني أشياء كثيرة مثل الاكتشاف المبكر للسرطان، وأن نتناول مزيد من الألياف في غذائنا، وأن نتواصل اجتماعيا، ويعني أيضا أن يكون وزننا مثاليا، وأن نمتنع تماما عن الكحول وعن التدخين، وأن نتحكم في الكوليسترول وضغط الدم إلى آخره. كل هذه الأمور مهمة، ولا أريد أن أقلل اهتمامكم بأي من هذه الإجراءات، لكنني أتساءل: ما الذي يأتي أولا؟ وما الذي يعود بالمردود الأفضل للاستثمار في الصحة؟ راجعت الكثير من الأبحاث ووجدت الإجابة، على الأقل بالنسبة لي. العوامل التي نتحدث عنها متداخلة، لكنني اخترت أحد تلك العوامل بسبب تداخله الواسع مع كل هذه المشكلات، وهذا ما وجدته ممتعا. سأمر بكم على قائمة طويلة من الفوائد. فباستخدام هذا العلاج 3 مرات يوميا مع مرضى التهاب الركبتين، انخفض الألم وقلة الحركة إلى حوالي 47%. وفي كبار السن هذا العلاج أبطأ التدهور إلى الخرف وألزهايمر بحوالي 50%. وبين المعرضين لمرض السكري أبطأ هذا العلاج تطور الحالة إلى المرض بنسبة 58%. وفي النساء في سن الأمل اللاتي يقضين 4 ساعات في هذا العلاج أسبوعيا، تقلصت الإصابة بكسور عظام الحوض بنسبة 41%. هذا العلاج أنقص حالات القلق بنسبة 48%، وفي حالات الإحباط تقلصت الأعراض إلى 30% باستخدام جرعة خفيفة، وارتفعت النسبة إلى 47 مع زيادة الجرعة. وبمراجعة 10,000 خريج من جامعة هارفارد ولمدة 12 سنة، هذا العلاج فسر انخفاض الوفيات بينهم بنسبة 23%. إنه العلاج رقم 1 للإجهاد. والمردود الأجمل لهذا العلاج، والذي ثبت مرات ومرات، هو ما يسمى تحسين جودة الحياة، ويشمل ذلك بالطبع كل ما ذكر. السؤال: ما هو هذا العلاج؟ وما هي 23 ساعة ونصف؟ إنه النشاط البدني، وأقصد به المشي وليس الجري. دعوني أشرح لكم ما أقصد بطريقة مختلفة. فكروا معي في يوم عادي من حياتكم، وفيه بالطبع 24 ساعة، قد تقضونها جلوسا أمام التلفزيون أو الشاشات، أو جالسين في العمل، أو بالطبع نائمين. سأريكم بالدليل أن أفضل شيء تفعلونه لصحتكم هو أن تكونوا نشيطين نصف ساعة أو ساعة يوميا، وبذلك تحصلون على كل الفوائد التي ذكرتها في الشرائح السابقة. لنأخذ جولة سريعة حول الأدلة العلمية. ستيفن بلير، وهو بروفيسور في الصحة العامة في جامعة ساوث كارولاينا، قام ببحث تابع فيه حوالي 50,000 امرأة ورجل لدراسة عوامل الخطورة المؤدية للوفاة. على الجانب الأيسر في هذا الرسم البياني ما يسمى بالخطورة المحتملة، أي نسبة الوفيات التي يمكن تجنبها بالتحكم في أحد هذه العوامل، مثل تحويل إنسان مدخن إلى غير مدخن، أو تحويل شخص كسول إلى شخص يمشي يوميا. وعلى المحور الأفقي من الرسم البياني تظهر عوامل الخطورة الأخرى، مثل ارتفاع ضغط الدم والسكري وغيرها. العامل المسؤول عن أعلى نسبة من الوفيات كان ضعف اللياقة القلبية التنفسية. ضعف اللياقة هو السبب الأول للوفيات. معظم الدراسات التي نراها حول العوامل الأخرى مدعومة من قبل الشركات الطبية، لأن لديها منتجا أو علاجا للضغط أو السكري أو الكوليسترول تريد الترويج له. أما ضعف اللياقة وللأسف لا يجد نفس الاهتمام. قام ستيفن بلير أيضا بدراسة أخرى نظر فيها إلى مشكلة السمنة، فوجد شيئين مهمين. الأول أن السمنة مصحوبة بالخمول هي أخطر ما يحدث لصحتك، وهنا نجد كل المضاعفات المعروفة للسمنة من الناحية الصحية. الثاني، إذا كان الإنسان سمينا ونشيطا، وحتى لو لم يفقد شيئا من وزنه، فهذا أفضل بكثير، فالنشاط البدني يقلل الكثير من مضاعفات السمنة. إذا كان النشاط البدني هو العلاج، فما هي الجرعة؟ عندما نفكر في الجرعة نسأل عن المدة والتكرار والشدة. الرسالة العامة هي أنه كلما زاد النشاط تحسنت الصحة، لكن المردود سينخفض إذا قل النشاط عن 20 إلى 30 دقيقة في اليوم. فإذا كنت نشيطا أقل من 150 دقيقة في الأسبوع للبالغين، أو أقل من ساعة للأطفال، فسأعترض عليك كثيرا عندما تزورني في عيادتي.
الأبحاث ترسم خطا عريضا، وسنرى تحسنا كبيرا في الصحة عندما ننتقل من الخمول إلى النشاط، وهنا يحدث فرق واضح. في دراسة الممرضات الشهيرة نجد أن النساء اللاتي انتقلن من الخمول إلى ممارسة ساعة أسبوعيا انخفضت لديهن خطورة أمراض القلب إلى النصف تقريبا. ويمكن أن تقسم جرعة النشاط إلى 10 دقائق 10 دقائق 10 دقائق إذا أردتم ممارسة النشاط نصف ساعة. أما الشدة فستزيد الفائدة كلما زادت الشدة حتى لو قلت المدة. وهنا لابد أن نراعي نمط حياتكم وعاداتكم، فيمكن أن ترتب موعدا للرياضة مع صديق، أو أن يمشي الزوجان صباحا أو مساء نصف ساعة ينظمان فيها حياتهما. وفي الغرب الكلب مدرب جيد، فقد وجد أن 67% ممن يمشون مع كلابهم حصلوا 150 دقيقة من المشي أسبوعيا. أفكار أخرى أن نتوقف المشي قبل الوصول إلى العمل واستخدام الدرج وهكذا. ولأستمر في عرض الأبحاث، تأتي دراسة أخرى من اليابان. ففي التسعينات طلبت الحكومة من الشركات إجراء فحص سنوي للعاملين. شركة أوساكا اليابانية للغاز قدمت إجابات مهمة، فالعاملون الذين مشوا إلى العمل مسافات أطول انخفضت لديهم بعض الأمراض الخطيرة، ومثالنا هنا ارتفاع ضغط الدم. ما وجدوه أن المشي أقل من 10 دقائق لم يغير شيئا. من 11 إلى 20 دقيقة كان الانخفاض بنسبة 12%، أكثر من 21 دقيقة خفض الضغط إلى 29% من الحالات. فكل زيادة بمقدار 10 دقائق تخفض الإصابة بنسبة 12%. المثال الآخر ما يقوم به أطباء القلب في حالات ضيق شرايين القلب. يدخل الطبيب القسطرة في الشريان الضيق ويوسعه بالبالون ويترك داخله دعامة ليبقى الشريان مفتوحا. باحث ألماني هو لاينر هامبريخت درس حوالي 100 من المرضى بعد القسطرة وقسمهم إلى مجموعتين. الأولى أضاف 20 دقيقة نشاط على الدراجة يوميا مع ساعة أسبوعيا من الإيروبكس. أما النصف الآخر فاكتفوا بتركيب الدعامة ثم عاودوا حياتهم السابقة. بعد سنة وجد أن 88% من المجموعة الرياضية بقوا دون مضاعفات مقابل 70%. ومن الواضح أن المجموعة الرياضية كانت حياتهم أفضل، ولا بد أن ندرك أن تركيب الدعامة يصلح جزءا من المشكلة وليس كل المشكلة. وفي مقابل النشاط نتحدث عن أمراض الجلوس وأثر الخمول على الصحة. في أستراليا قام دكتور لينين فيرمان بدراسة أثر الخمول على الصحة بالأرقام، فوجد أن الذين يقضون 6 ساعات أمام التلفزيون أو الشاشات عموما عاشوا 5 سنوات أقل بناء على الإحصاءات. وقد تسألون من يشاهد التلفزيون 6 ساعات يوميا؟ تأتي الإجابة من الولايات المتحدة، حيث وجد أن الشخص العادي يقضي حوالي 5 ساعات أمام الشاشات عموما. وقد يبدو هذا عجيبا أن يشكل التلفزيون خطرا إلى هذه الدرجة على صحتكم واحتمال إصابتكم بالأمراض المزمنة. سأترككم مع اقتباسات ذات دلالة. المغني تيري غارسيا يقول: شخص ما لا بد أن يفعل شيئا ما، إنه الخمول ولا بد أنه يقصدنا نحن. أما أبو قراط فيقول: المشي أفضل علاج للإنسان. ولعلي أنهي محاضرتي بأن أسألكم سؤالا قد يضعكم أمام بعض التحدي. فقد تكونون مشغولين بالأطفال أو العمل أو شيء من المرض أو أولوية أخرى. سؤالي لكم: هل تستطيعون أن تختصروا ساعات الجلوس والنوم إلى 23 ساعة ونصف؟ موضوع أترككم لتفكروا فيه. شكرا جزيلا.